السلام عليكم، معكم اسماعيل وجيت ن partager معكم اليوم واحد التجربة اللي دارت على الفلوس في ميريكان. كيف ما كتعرفوا هذاك الشعب معروف بانه مولوع بالربيح ديال الفلوس وديال الوقت، ce qui fait في المصانع ديالهم ديال الدجاج بغاو يصنعوا الدجاج دغيا، يمكن نقولوا يصنعوا tellement داكشي ناقص من الانسانيه. Bref، بغاو يعاونوا الفلوس باش يخرج من البيضة دغيا، يعني زادوا من السخونيه اللي دايرة به وبدلوا الماكلة ديال الدجاجة ناقص من الكالسيوم باش البيضة تكون هشيشه. يعني بيضة هشيشه و la chaleur نزيدوها من برا، الفلوس غنعاونوك باش تخرج دغيا. ولكن لاحظوا بان هاد الفلالس اللي كيخرجوا بحال هكا كيخرجوا ضعاف، مراض ودغيا كيموتوا، على عكس الفلوس الطبيعي. En fait ملي كيكون هو مستعد باش يخرج من la coquille كيدوز السوايع هو كيتضارب بشوية بشوية مع ديك la coquille باش يخرج، يعني كيبقى يدفع فيها يدفع، ce qui fait الحرارة ديالو الداخلية هي اللي كتزاد ماشي من برا، ce qui fait كي développe واحد des anticorps، مضادات حيويه، و les muscles ديالو كيقصاحو، ce qui fait ملي كيخرج برا كيكون مستعد باش ي affronter الحياه. عرفتوني فين غنمشي بهاد l'exemple؟ يعني كذلك حنا الانسان بحالنا بحال الفلوس، ملي كنكونوا صغار حتى ال jeune adulte ضروري ومزيان بان الاسرة والمجتمع ديالنا كيعاوننا باش نكبروا، ولكن une fois كنوصلوا لهذاك le stade اللي كنكونوا فيه مستعدين باش نهرسوا la coquille، يعني باش نوليو حتى حنايا un adulte اللي كيساهم، اللي كيولي un acteur كيساهم، صافي خصنا نعولو غير على راسنا، ما نبقاوش معولين على داك الدعم. كيف ما كتعرفوا كذلك دابا حنايا في واحد الفترة اللي المغرب باغي يدخل فيها الدعم، والدعم هو quelque chose de très utile، يعني مزيان بزاف لواحد الاقلية منا اللي مختصة ومخصصه بزاف، يعني خصها بزاف ديال l'aide. ولكن هاد l'aide خصها تكون واحد الاقلية ديال الناس في المغرب وغير واحد المدة قليله، ماشي المغرب، في اي دولة في الحقيقه، حيت الانسان ملي كتعطيه الفلوس من برا en fait كتقتل فيه الروح ديال المبادره. بلاص ما تعلموا الوسائل وتنقص ليه من ال taxes وتخليه هو يلقى الخدمة ديالو ويخدم على راسو، non، الا عطيتيه هذوك les aides tu le casses. كيف ما شفت انا بعيني الناس اللي في فرنسا، بلجيكا، في هولندا، المهم عشت انا تمايا ولاحظت بان الاكثرية ديال الناس اللي كيكونوا في ال chômage وكيكونوا en fait في هذاك الدعم كيكونوا الانسان très dépressif، حزين، ما تايقش في راسو، و ما كيفاش ديك la politique كي دايرة الا مشى يخدم كيربح فلوس قل من الا بقى مريح في الدار. يعني دوك الخدمات الاعوام الاولى، mais الا استمر غتولي يتخلص اكثر، ولكن بحال واحد ال système كيهرس فيك الروح ديال المبادره، وهذا الشيء c'est très dangereux. كنت ديما كنظن بان يعني l'aide extérieure مهمه، فهمتي، هي اهم ما كاين. L'aide extérieure اهم وحده ممكن نقولوا هي الفلوس. يعني مثلا الا بان قدامي un génie ديال la lampe ديال الادان، حتى انا غندير بحال الادان، ياك الفيلم ديال ديسني، غنقول ليه mon génie عطيني انا نولي prince، عطيني الفلوس وعطيني القصر ديالي وباش نسافر. ولكن هادشي ماشي هو اللي كيخليك un prince ولا un roi. Ce qui fait un véritable prince ou un roi هما الناس اللي كيأيدوه، يعني الناس حيت هو il leur donne un bienfait وكيردوا ليه، يعني كتكون كتخلق en fait tu donnes quelque chose. اما الا عندك غير le titre ديال prince بحال الانا، راه c'est pas un vrai prince. ماشي بحال l'histoire ديال المغرب ديال زيزة بنت السلطان ومول الفاخر. كيف تعرفوا l'histoire ديال مول الفاخر، il est amoureux ديال la princesse، ولكن هو الى غيقدر يتزوج بها grâce à ses propres efforts و son courage، على عكس الانا اللي غيستعمل الفلوس. Bref، بهاد l'histoire شنو بغيت نقول لكم؟ بان en fait بتحركوا ترزقوا ماشي فيها غير غتجيب الفلوس ديالك، en fait حيت الا تعطاوك الفلوس هما راه كاينين، mais non، les nouveaux riches ولا les nouveaux héritiers هو عنده الفلوس ولكن كتلقاه كذلك كئيب بحالو بحال داك اللي في ال chômage، حيت ما عندوش الثقة في النفس. En fait حيت بتحركوا ترزقوا tu développes كذلك الثقة في النفس و le sens du mérite، يعني راك كتستاهل، ce qui fait tu vis mieux les choses. Voilà, j'espère تكون عجبتكم هذا le partage. و bien sûr, il y a des avis différents, ولكن هذا هو l'échange. Voilà, merci و à très bientôt.